اللهم سلمني لرمضان وسلم رمضان لي وتسلمه مني متقبلا. اللهم سلمني لرمضان وسلم رمضان لي وتسلمه مني متقبلا. اللهم سلمني لرمضان وسلم رمضان لي وتسلمه مني متقبلا. اللهم سلمني لرمضان وسلم رمضان لي وتسلمه مني متقبلا. اللهم سلمني لرمضان وسلم رمضان لي وتسلمه مني متقبلا. اللهم سلمني لرمضان وسلم رمضان لي وتسلمه مني متقبلا. اللهم سلمني لرمضان وسلم رمضان لي وتسلمه مني متقبلا. اللهم سلمني لرمضان وسلم رمضان لي وتسلمه مني متقبلا. اللهم سلمني لرمضان وسلم رمضان لي وتسلمه مني متقبلا. اللهم سلمني لرمضان وسلم رمضان لي وتسلمه مني متقبلا. اللهم سلمني لرمضان وسلم رمضان لي وتسلمه مني متقبلا. اللهم سلمني لرمضان وسلم رمضان لي وتسلمه مني متقبلا. اللهم سلمني لرمضان وسلم رمضان لي وتسلمه مني متقبلا. اللهم سلمني لرمضان وسلم رمضان لي وتسلمه مني متقبلا. اللهم سلمني لرمضان وسلم رمضان لي وتسلمه مني
مني متقبلا اللهم سلمني لرمضان وسلم رمضان لي وتسلمه مني متقبلا اللهم سلمني لرمضان وسلم رمضان لي وتسلمه مني متقبلا اللهم سلمني لرمضان وسلم رمضان لي وتسلمه مني متقبلا اللهم سلمني لرمضان وسلم رمضان لي وتسلمه مني متقبلا اللهم سلمني لرمضان وسلم رمضان لي وتسلمه مني متقبلا اللهم سلمني لرمضان وسلم رمضان لي وتسلمه مني متقبلا اللهم سلمني لرمضان وسلم رمضان لي وتسلمه مني متقبلا اللهم سلمني لرمضان وسلم رمضان لي وتسلمه مني متقبلا اللهم سلمني لرمضان وسلم رمضان لي وتسلمه مني متقبلا اللهم سلمني لرمضان وسلم رمضان لي وتسلمه مني متقبلا اللهم سلمني لرمضان وسلم رمضان لي وتسلمه مني متقبلا اللهم سلمني لرمضان وسلم رمضان لي وتسلمه مني متقبلا اللهم سلمني لرمضان وسلم رمضان لي وتسلمه مني متقبلا اللهم سلمني لرمضان وسلم رمضان لي وتسلمه مني متقبلا اللهم سلمني لرمضان وسلم رمضان لي وتسلمه مني
متقبلا اللهم سلمني لرمضان وسلم رمضان لي وتسلمه مني متقبلا اللهم سلمني لرمضان وسلم رمضان لي وتسلمه مني متقبلا اللهم سلمني لرمضان وسلم رمضان لي وتسلمه مني متقبلا اللهم سلمني لرمضان وسلم رمضان لي وتسلمه مني متقبلا اللهم سلمني لرمضان وسلم رمضان لي وتسلمه مني متقبلا اللهم سلمني لرمضان وسلم رمضان لي وتسلمه مني متقبلا اللهم سلمني لرمضان وسلم رمضان لي وتسلمه مني متقبلا اللهم سلمني لرمضان وسلم رمضان لي وتسلمه مني متقبلا اللهم سلمني لرمضان وسلم رمضان لي وتسلمه مني متقبلا اللهم سلمني لرمضان وسلم رمضان لي وتسلمه مني متقبلا اللهم سلمني لرمضان وسلم رمضان لي وتسلمه مني متقبلا اللهم سلمني لرمضان وسلم رمضان لي وتسلمه مني متقبلا اللهم سلمني لرمضان وسلم رمضان لي وتسلمه مني متقبلا اللهم سلمني لرمضان وسلم رمضان لي وتسلمه مني متقبلا اللهم سلمني لرمضان وسلم رمضان لي
وتسلمه مني متقبلا. اللهم سلمني لرمضان وسلم رمضان لي وتسلمه مني متقبلا. اللهم سلمني لرمضان وسلم رمضان لي وتسلمه مني متقبلا. اللهم سلمني لرمضان وسلم رمضان لي وتسلمه مني متقبلا.